يسعد اوقاتكم حبايب قلبي باي وقت عم تتابعوني فيه وباي مكان عم تتابعوني فيه، وبرحب بكل مشترك انضم لقناتي، شرفت ونورت القناة. اذا بعدكم جداد بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شيء جديد. بتمنى تشوفوا الفيديو للاخير لانه فيه كتير شغلات حلوة وافكار حلوة ممكن تستفيدوا منها. هلا هون عم اغلي حليب، بدي دلكم على طريقة فيكم تخزنوا، تعملوا لبن وتخزنوه بالبراد لمدة شهر او اكثر بدون ما يصيبه اي شيء، طبعا بشرط انه يكون في تبريد مزبوط. هلا بالبداية انا هون فضيت سطل الحليب وغليته، وهلا عم فضية لمراتبين نظيفة ومعقمة وبس لحتى هيك يفتر، اقدر تتحمل اصبعتي لل10، بضيف له لبن وبسكره. هلا المهم يكون الغطا منيح، وبسكره بضغطه بشكل كتير منيح بحيث يكون الغطا محكم، ما ينفس هوا. وهون عم بدي احضر للافطار. غسلت غراض الفتوش، يا سلام على غراض الفتوش والالوان اللي بتاخد العقل. الفتوش اللبناني عن جد من أطيب أنواع الفتوش. سبحان الله، هي لبنان مشهورة بالتبولة وبالفتوش وهيك المازة تبعها لها نكهة خاصة كتير طيبة. مع الزعتر الأخضر بيعطيه طعمة رائعة، والألوان يعني شو بدي أقولكم متناغمة، تحسوه لوحة فنية صحن الفتوش. هون قطعت الخضار، يا سلام منظرها يفتح النفس. وطبعا ما بننسى البقلة بدنا نفرطها، والبصل الأخضر بيعطيها نكهة رائعة. هون كمان حضرت للسلطة الكولسلو، وهون قشرت البطاطا، وبدي أعمل همبرجر. كان زوجي جايب لي أغراض الهمبرجر مثل ما شفتوهم بأول الفيديو. أنا هيدا هلا الهمبرجر بحطه بقلب صينية الفرن وبفوته بشوي بالفرن، هيك لا بيوسخ ولا وصحي أكتر ولا بيطرطش. عملت 6 قطع يعني بيكفوني لعيلتي، عيلتي الصغيرة. وأنا لسلطة الكولسلو صراحة ما بحط لها غير مايونيز، وأهم شي يكون طعمته طيبة، ورشة ملح صغيرة بس. هلا بخلطه كتير منيح. وهون خبزات الهمبرجر كمان جايب لي اياهم جاهزين، قطعته بالنص، حطيت من هاي سلطة الكولسلو وضفت أوراق الخس. يعني هي من أسرع الأكلات وأسهلها إذا ما عبالكم تطبخوا. حطيت قطع اللحمة بعد ما طلعتهم من الفرن، شرائح البندورة، ما شاء الله شايفين الألوان. وما طبعا ما بننسى البطاطا. وحبيت هيك اقدمهم بهذا الشكل الحلو، هيك كل واحد له وجبته يعني. ومع الفتوش عملت شوربة عدس. بتعرفوا انتو الشوربات شيء اساسي برمضان، وشوربة العدس من الشوربات الصحية واللذيذة. لهون بيكون خلص الفيديو تبعنا. بتمنى يكون عجبكم، استمتعتوا فيه واستفدتوا منه لو بأشياء بسيطة. إذا بعدكم واصلين لهون بتمنى تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. إن شاء الله بشوفكم بروتينات جديدة وفيديوهات جديدة. Bye bye.